فارس فلاحي capitaine. كي دخلت مدلي brassard. العمر هذاك الوقت 16؟ 16، normalement 16، 16، 16 سنه، داخل 17. يعني نحيوه بالمناسبه، فارس من الناس، من les joueurs اللي عاونوني في ال début تاعي، يعني في البدايات تاعي، surtout كي طلعت senior. يعني هما des joueurs كامل، parce que احنا الوقت اللي طلعت فيه انا كانوا presque 90% les joueurs تاع سطيفيه، منها من سطيف. طلعوه senior en 2006، 2005، les débuts تاعو ما كانش، mais عنده la personnalité. ما كانش يلعب، mais la personnalité. ال pelouse يسبوه بزاف، كي يدخل بداو يسبوه، وهو عنده la force de caractère، يشد. اني نعاود شو رجعتني تقريبا.